يحكيوا على تاجر تجارته ماشية مليح ومنزله فيها ربي البركة، اللي يشريه يربح فيه واللي يبيعه يربح فيه، الحاجة اللي يحط فيها يده تكين له. غاروا منه التجار في السوق، ما عادش مخلي لهم قسم معاه، ربطوا هالو مع شهبندر التجار ولا يجامر فيه، لم رزقه وباع كل شيء باش الحق، وعنده مرته وولده. قال يلي ما تخيب قاصدك وركب لبلاد اخرى. استقر في هاك البلاد، ما يعرف فيها حد، شرا دويرة سكن فيها هو ومرته وولده، حل حانوت وقعد يبيع ويشري. والراجل صناعي في فن التجارة وعنده طليح كما يقولوا، بدات اموره ماشيه لقدام، زاد حانوت اخرى وحانوت اخرى، ولات قوافل ماشيه لبر السودان وشقوفات الاسكندريه. الراجل كل يوم يزيد يستغنى حتى ولا مبسوط لخشمه. لكن البراني براني، ولو ما ثم ولد بلاد الا الفار، اللي ما عندوش قداش من جد في بلاد ديما يتسمى براني، والناس يبداو متجنبينه. قدر ربي المرأة ماتت، ما يحبش يغير بنت عمه ولو في القبر، ما خذاش مرأة، قعد هجال راسه راس ولده. ويمكن زاد في بلاد غير بلاده والناس ما يعرفوش قيمته، ما يلقاش اللي ضده. ما عليناش، عايش هو ووليده. اكبر هاك الولد تبرشن ولا عويزب، خالة العزاب اللي قدوا اولاد البلاد، هذا ولد سي فلان وهذا ولد سي فلتان. كبر الولد حظ الزواج، قال لبوه يا بابا خذ لي برا. وليدي قال له بنت شكون باش ناخذ لك؟ اشكون اللي يعرف قيمتنا في هالبلاد؟ لو كان في بلادنا تو ننزل لك على المم وما ناخذ لك الا بنت بوها وبنيها. اما هوني وليدي شكون يعطينا؟ قالوا هاو صاحبي ولد سي فلان عنده اخته، انا نحب ناخذها. سي فلان احنا نقدروا عليه، هذا كي يحسبنا ولا يعطينا؟ هاي كل حد سكت على نفسه. لكن الولد ولا لا ماكل لا شارب، وكل يوم هو التالي، حتى خاف عليه بوه، ولده وحيده مش يموت له على هالطفله، هز نفسه ومشى لبوها، خاطب راغب في بنت الحسب والنسب. قال له شنية نسبتك انت؟ قال له انا فلان الفلاني من البلاد الفلانيه، من اعيان هاك البلاد. ايه؟ قال له وش تكسب؟ ايه؟ قال له عندي وعندي وعندي تبارك الله خيرات. هذاك ابو الطفل ما يكسبش 10 اللي يكسبه هو. مليح. قال له والولد شني صراته؟ قال له ما ولدي. ايش بيه اذا كان ولدك؟ يوفى مال الجدين تقعد ساعة اليدي، ما تعلم حتى صنعة، لا شواشي لا سايغ لا حرايري. قال له لا، ما علمته حتى صنعة. اما مو ناوي مش نخلي له الرزق بتاعي بعد ما نموت. قال له شكون يعرف عليه ما يتعداش مليح ويوفى ماله هاك الوقت، نقعد قايم بيه انا هو مرته وزيد اولاده. قالوا عاد ما يجيش، اذا كان نسبقوا الفلس والهموم والجوامد كل، حتى حد ما يعرس وكل حد يخلي بنته في داره، هذا مش معقول. قالوا تعرفش كيفاش؟ باش نعطيه بنتي يلزم تعطيه رزق كل، رزقي الكل. علاه مو كيف الناس، هاو نعمل له صارمية ونحلوا حانوت ونشيلوا دار ونزهزها وربي وجهه خير هو مرته. قالوا لا، رزقك الكل اكتبه له. قال تياناش خاسر، عندي ولا عند ولدي يا اخي مش كيف ولا بعد بنا معيني مانيش باش نخلي له الرزق كله.
ايا ولدي ما نكثخوش. ومشى كتب الرزق الكل الولد، ما خلى لنفسه حتى قنشارة، واللي اعطاه رزقه في حياته طلب الله ولا غاثه. ايا تكتب صداق عرس الولد. لكن العروسة ما قلنا بنت كابر، وهذاك براني راجلها ما تحسبوش، حاسبة نفسها عاملة عليه مزية كيف رضات وخذاته، تحكم فيه وهو كلمة ما يتكلمهاش قدامها، عاطل الذل كارو. محموها هذاك أقل من تفشى عندها، وبدات تتقلق منه، بدات تتضايق منه. كان يفطر ويتعشى معاهم على فرد طاولة، قالت مسخ وياكل ويذري، وهاك المنظر متاعه كيف يبدا ياكل ويقطع عليها الشاهية، ولا يحطوا له وحده. وبداوا ينقلوا فيه من بيت لبيت حتى رصات له في بيته بحد الكوري. الولد صياد وعنده حصان مهم حطه في الرواء، ولا الخدام يهبطوا الفطور الشايب وعشاه لهاك البيت اللي بحد الرواء. هو لا صنع على صنيع، قاعد فميك النهار الكل والحصان يخضر له قدامه. والبيت اللي حطوه فيها قلنا حصيرة في القاع هكاو. الحصان عايش خير منه، في الليل السايس يبدا مغطيه بزاورة، وتقدام هاك الزاورة تجي زاورة جديدة. العروسة طلع عليها شهر صحيح، جابت وليد. ايا كبر هاك الولد، وصل كما نقولوا 10 ولا 12 سنة، وكل عام الكلمة تزيد تكره الشايب، حتى ما عادش تطيق وجهه بالكل. موش في الدار ما عادش يدخل لها هو، اما حتى في الرواء ما تحبش اذا كان يجيو ناس ويتفرجوا في الدار وفي الرواء وفي الحصان وينجدوا شكون هذا الشايب هذايا، تقول له هذاك حموية. نهار قالت لراجلها بوك ما عادش حاجتي بيه. قال لك باش نعمل له؟ قالت له طردوا. قال الله يبارك. الراجل ما قلنا طيحها ويبوس ساخه قبل يدها، مشى لبوه قال له الله غالب يا بابا، ما عادش تلزمني هوني في الدار. كيفاش؟ قال له برا على نفسك، انا نمشي على نفسي، انا ابوك، انا مولا هيك الرزق الكل. قال له الله غالب. هي قال له كيفاش باش نعيش؟ قال له يا بابا البلاد اللي بلاد كيف هذه فيها قداش من 100,000 روح والكلهم عايشين، ما ثم الا انت ما تجبش تعيشها. قال له مليح اعطيني بعض حاجه باش ندبر راسي. قال له ما نجمش، وهو كل شيء في يد المراه، ما ينجمش يتصرف حتى في 100 فرنك. قال له خليني نبات حتى في الصباط اللي قدام الدار. قال له مليح على كيفك. إلاك قال له مو يلزمني فرش، تو انا مش نعود نبات في الشارع وفيها الشتاء والبرد، اعطيني حتى فراشيه. قال له منين نجم نخرج لك انا فراشيه من الدار، هي ترضى؟ قال له مليح، هاك شريت البارح زاوره للحصان، اعطيني الزاوره قديمه. قال له هكا يمكن. وعيط لولده، قلنا عمره 10 ولا 12 سنه، قالوا برا الكور يجبد هاك الزاوره القديمه نتاع الحصان واعطيها لعزيزك. دخل ولد للرواء والشايب في جرته، جبد الزاوره